شنو الأشياء اللي تستفز عمر العجيلي للكتابة؟ والله الحقيقة الكثير من الأشياء، الكثير، يعني خصوصا الشاعر يكون حساس. أنا من كلمة أستفز، من كلمة، من ذكرى تمر علي تستفزني. قبل شوية كنا نتكلم بهذا الموضوع عن الذكريات والكذا فمرات تصفن أنت تتذكر لك ذكرى حلوة، تضحك بمكان ما المفروض تضحك فيه، فالذكرى ممكن تجيب لك، وحتى هم أنطيك مقطوعة عن هذا الموضوع. يعني كيف تيجي القصيدة للشاعر. أنا كنت صافن بمكان رسمي وتذكرت ذكرى حلوة، ابتسمت، والمفروض ما ابتسم. فحسيت اكو شيء، قلت خوش موضوع. قول مرات ذكرى تمر ببالك تضحك، ومرات ذكرى تمر عليك تفضحك. الله. مرات ذكرى تمر ببالك مرات تضحك. الله. ومرات ذكرى تمر عليك تفضحك. الله. وتداري دمعك تبتسم بس ما يفيد، بلا شعور تقوم تلزم جرحك. الله. ومرات ذكرى تعلمك وتنصحك، ومرات ذكرى تطمنك وتريحك، تتخربط وترتبك، تصفن تحتار من تخسر وانت بقيامة ربحك. الله. ويسألك اللي بصفك شبيك ايش صار، وتشرح له بس تحتاج تشرح شرحك. الله.